يا شباب سمعتوا بالدولة الجديدة؟ دي كمان دي دولة علمانية مبنية على العدل والمساواة. الدولة العمانية ما خبيرة بالحيل. لا ما العمانية ما العمانية. انا قاعد البلة شد بعرفها انا الدولة العلمانية دي فصل الدين عن الدولة. لا دي دولة مبنية على العدل والمساواة. لكن انت فصل الدين عن الدولة فلسفة البيت حق الكفار يا فلسفة. ما انا ما وقعت مع فلسفة. عاد نحن الرجال ده المكبوتين. نعم قصد النسوان ده المكبوتات. اجي يا اختي مضبوطات كيف يعني؟ بندور الحرية. حرية؟ هاي الحرية يعني نحن ما قادرين، يعني ما عندنا الحرية. ايوه يا رحاب يا اختي شكلك باريتي لي ناس مقهورات ولكن لا يا اختي بس حضرت ندوة ولا فلسفة. عاد يا اختي اقعدي باري لي ناس فلسفة لما تضيعي لي دنيا واخرة. بس تشرب المويه دي بلا حرية معاكي. الراح هذا ريت البدا داقي لك فوق قالب بتاعكم. اصبر كيفين الليلة سيد فلسفة يا له كلام الشيخ. فلسفة؟ كلام شنو كمان اكا في البلا؟ قال لا اعرف وصل الدين عن الدولة. يا اخويا زول ده شكله خشني في سيجارة بكرتين وضربت غلط، لكن شغلتهم دي نظم يوهبوش ساكت. امشي الموضوع ده منتهي ماشي الا وهب. سامع استحاء شراقة شوف العلمانية دي وجبنا التاكسي داير تمشي عكس التيار. لا يا دول نحن ضد الشغلة دي. سلام. نحن دايرين نشوف ناس فلسفة دي بيعملوا لنا شنو بالحلة دي. لا حول ولا قوة إلا بالله. يا مرة جاية من وين؟ هاي اسمعني، ما عندك حق تسألني أنا جاي من وين ولا ماشية وين. في البلا يا رحاب أنا ما راجلك لكن هاي ده اسمه تسلط الرجل ضد المرأة. لا حول ولا قوة إلا بالله. أنا ما فهمتها، أنت قاصدة شنو يعني يا حرمة؟ أنا عايزة العدل والمساواة. عدل والمساواة؟ أي سجل لك في الحركات المسلحة يعني ولا شنو؟ أسمع كلامي يا مرة، طالما داير العدل والمساواة ما عندي مشكلة. يوم الليلة أي زول ياكل براه ويشرب براه، تمشي السوق ده تخش سوق الله أكبر ده تشتغلي بعضلك ده وتجي رايح تجيبي كيس ملاحق، وكان عييتي والله مرضتي ولا جاتك مناسبة أنا ما مسؤول. دي العدالة والمساواة. لا أنا ما قصدي ده. العيب ما منك الموروضة، العيب من ناس فلسفة نخش بيوتنا عن طريق بنوتنا. الدولة العلمانية ها؟ اعتقد ده انتهاك لحقوق الانسان. تشريحة مسك ده كويس ما يفز منك ها؟ اللي نادي البوس سلاقة ما في، وجع عليك. خليه يفيز كان بكده. اوعى تنسى. يا سلام، الحمد لله على السلامة. الحمد لله على السلامة أبو سناقير. قلت لي شنو؟ أجيب كويس هذا ما تحرك أصلا زي والدبرك. اسمع كلامي يا برويس. عارف مشروعك ده هنا بيفشل لشنو؟ لأنك أنت قاعد هنا في دولة اسمها السودان. السودان قيمه وأخلاقه ما بتشبه فكرك الوسخان. وسكانها سودانيين عندهم قيم وأخلاق. وقع عليك؟ وقع. ضحكة ونص وجعة. الاسم جه من فرحتنا في بلدنا رغم وجعتنا. حاولنا نطرح قضايانا بشكل مختلف. قلنا في كل مرة نتناول قضية، في كل حلقة يكون في ضحكة لكن نص وجعة. محتوانا بسيط، إنتاجنا كان إنتاج شخصي. تعبنا وفكرنا شقينا عشان نحاول نقدم شي بسيط في رمضان ونحن من داخل كرري أرض الصمود، أرض الانتصارات. فرقة ليالي الكوميديا ضحكة في الزمن الصعب.
أبشرا